ورجعنا لكم بعد الفاصل، وبما اننا في شبابنا مستقبلنا دايما بنستقبل وبنستضيف الشباب اللي بيكون قدوة لغيره، وبتكون نماذج مشرفة يحتذى بيها فعلا. فأنا طبعا يشرفني ويسعدني أن يكون معايا في البرنامج النهاردة الدكتورة نهى مصطفى، استشاري المناهج وطرق التدريس. أهلا بك يا دكتورة. اهلا وسهلا يا فندم، اهلا بحضرتك. طبعا أنا شفت كمية شهادات وكمية حاجات كتيرة جدا، فطبعا أنا ما قدرتش أحفظها كلها، فأنا هقول إيه الدكتورة نهى تعرف نفسها للمشاهدين. اهلا وسهلا. انت جميله الاول. تسلمي لي يا رب. انت جميله ولازم اشكرك على الهوا، تاخدي حقك على الهوا كده على طول مباشر دايركت. تسلمي لي يا رب. انا دكتوره نهى، خريجه تجاره، بكالوريوس تجاره. اهلا بك. وبعدين اتجهت لمجال التربيه، عملت دبلوم عام في التربيه، وبعدين عملت دبلوم خاص في التربيه عشان ادرس ماده الرياضيات، وبعدين عملت دبلومه ماس عشان ادرس رياضيات باللغه الانجليزيه، وبدات اشتغل كورسات بقى يو سي ماس وكورسات ماس. وبعدين دخلت بقى مجال الدراسات العليا، عملت دراسات عليا، عملت ماجستير في التربيه ما شاء الله. الحمد لله، كان تربيه مقارنه واداره تعليميه. وبعدين اخدت بقى من فتره قريبه دورات بقى كمبيوتر كتير ومعلم اكاديمي عشان شغل المنصات، واخدت دوره تخطيط استراتيجي الحمد لله يعني. واخر حاجه كانت بقى الدكتوراه الفخريه اللي هي كانت من قيمه اسبوع دي، على مجهودي برضو في مجال التدريس والمنصات. ما شاء الله. عندي قناه تعليميه وحاليا في دكتوراه مهنيه برضه. بحث الدكتوراه دكتوراه مهنيه في المناهج وطرق التدريس بقى. تمام. يعني تمام. عشان نوثق العلاقات كده والدنيا تمشي معانا يعني. وشغاله دلوقتي فيديوهات تعليميه بقى على القناه بتاعتي ماس از فن، اعدادي بقى وثانوي بما اننا بقى اتكلمنا عن التعليم وعن الماس، فايام كورونا وفي ازمه كورونا اضطرينا ما نوقفش التعليم في المدارس، وقلنا هنشوف حاجه بديله نعوض عن الحضور في المدارس، ونعوضها عن بحاجات تانية مثلا التعليم عن بعد. فكنا بنستخدم مجموعه من المنصات التعليميه علشان ايه؟ نقول احنا موجودين، احنا مستمرين في التعليم، الازمه مش هتوقفنا، الازمه مش هتاثر على التعليم بتاع ولادنا. كلمينا بقى عن التعليم عن بعد بما ان ده مجالك الاول. هي الفتره دي فعلا ما كانش في مدارس خالص، والفتره دي اصلا فعلا ما كانش في امتحانات كمان، يعني احنا قعدنا حوالي ترم كده ما كانش فيه لا دراسه ولا امتحانات، كان بحث يعني ابحاث اونلاين او بتتوجه للمدارس، بس ما كانش فيه حضور، كان ممنوع نزول الطلبه، فما كانش في قدامنا غير ان احنا نستخدم المنصات التعليميه. كانت الدوله منزله منصات تعليميه مجانيه زي منصه ادمودو مثلا، كنا احنا كمدرسين بندخل على ادمودو نرفع الفيديوهات التعليميه بتاعتنا، وبنتواصل مع الطالب، يدخل يتفرج على الفيديو، يتفرج على الشرح، في حاجه مش عارفها يدخل لنا على الخاص، نبدا نتواصل ايه اللي مش فاهمه ايه اللي مش عارفه، وولي الامر كان برضو بيساعد معانا، يعني احنا كنا بيت كده، يعني كان باكج كده على المنصه، تحس ان احنا كده قاعدين في بيت واحد، يعني الطالب وولي الامر والمدرس المسؤول ومدرسين المدرسه كلهم، بل بالعكس مدرسين الوزاره، وزاره التربيه والتعليم كلها كانت بتبقى على المنصات. وبعد كده بدانا نستخدم تطبيقات زوم بقى للتوثيق اكتر، اونلاين برضو، لو في حد مش فاهم معلومه بندخل على زوم وبنشرح على زوم. هو كان ليه فوائد كثيره بصراحه في الفتره دي، هو انقذنا يعني في الفتره دي بصراحه، التعليم الاونلاين والمنصات والتطبيقات دي هي اللي انقذتنا اصلا وخلت الدنيا تمشي. هنسى نهى الدكتوره، هنسى الدكتوره وهركنها على جنب وهتكلم على نهى الانسانه. نهى الانسانه اولا. نعم. الست اللي هي الناجحه اللي وقفت قدام الدنيا كلها واللي ظهرت على السوشيال ميديا وخلتنا ولفتت نظرنا وخلتنا نسلط الضوء عليها ونقول تعالي معانا دلوقتي في شبابنا مستقبلنا. حبيبتي. اول حاجه هقول نهى كان مين السبب في ان هي تكون نهى اللي موجوده دلوقتي؟ بصراحه لا ده بصراحه ده احنا كده هنقلب البرنامج. اتفضلي. بصي مبدئيا هو السند اصلا ربنا سبحانه وتعالى، ده اولا واخيرا وعاشرا ومليون، يعني فاهماني، يعني كل حاجه هو ربنا ونعم بالله. بس يعني تقدري تقولي كده الصدمات حلوه، يعني كل ما بتتصدمي كل ما بترجعي اقوى، كل ما بتتوجعي وتتقهري وتتكسري بترجعي اصلب، كل ما بتقعي بتقومي بسرعه جدا، يعني دلوقتي بقت سرعه بالنسبه لنا، انت بتقعي هوبا بتقومي، يعني مجرد ما تقعي في ثواني بتقومي خلاص، بقى في لا مبالاه، نجاح ووجع، بقى في لا مبالاه، يعني بقى عندي تناحه كده، تحسي ان في تناحه كده، قصه نجاح ووجع. فكل ما بتصدم بطلع بحاجه مفرقعه، كل ما بتكسر بطلع بحاجه مفرقعه، يعني كل الشهادات اللي بتقولي عليها دي كل شهاده كانت بعد كسره.
يعني لحد ما وصلت مش عارفه اروح فين بقى بعد والله لو كده، انا كانت مثلا الأزمات الاستاذيه بقى بعد كده. لو كانت الازمات بتقوينا وتخلينا نطلع ونبقى بالشكل ده، يبقى يا مرحب بالازمات اللي تخلينا نقف فعلا على ارض فعلا الواقع فعلا، كده. كل ما تحطيها تحت رجليكي بتعلي، يعني كل ما تحطي مشاكلك وهمومك حقيقي فعلا واقع والله مش عشان برنامج، كل ما بتحطي مشاكلك تحت رجليكي انت بتكبري، كل ما بتنزليها من على كتافك انت بتعلي. ودي رساله بجد لكل ست بتقول انا ست، وزي ما بيقولوا اصل الست مكسوره الجناح، احنا ما فيش حد فينا مكسور الجناح، بالعكس ابدا، احنا ستات اقوياء طول ما عندك لا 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 مخ انت لا بيفكر وعقل ممكن يحدد، وعندك اهداف يعني عايزه توصلي لها، فما فيش حاجه اسمها ست مكسوره الجناح، ولا حد غلبان، ولا محتاجه لظل، ولا محتاجه لحيطه سند. السند هو سند ربنا. ربنا، سند ربنا، عشان ما بخس برضو حق حد يعني. اهلي برضو كانوا بيدعموني، لما بيلاقوني بتكسر بيقفوا في ظهري طبعا وبيقووني. فيعني الحمد لله، يعني اشكر الازمات واشكر الكسرات واشكر الوجع اللي فعلا بيطلع مننا ناس جديده، عارفه بيطلع منك حد انت مش عارفاه. دايما في كل الفيديوهات اللي بعملها بقول دايما الفشل بيبقى اول خطوات النجاح وعلامات مؤشره الوجع للنجاح، الوجع والوجع والكسره بيبقى سبب من اسباب التحدي، مش انت عايزه التحدي للي تبقي حوالينا اكبر حاجه بس، في الدنيا. التحدي لنفسنا في الاول، صح قبل ما صح بنتحدى اللي حوالينا عشان نظهر ونبقى بالصوره اللي احنا صح وصلنا لها. صح. نيابه تبقي عن اقوى، كل تبقي اسره اكبر، البرنامج، تبقي اقوى. انا بشكرك على حبيبتي وجودك، وعلى اللي انت فيه، وعلى نهى اللي احنا بنشوفها، وعلى الست المحبوبه في شغلها، الناجحه في حبيبتي شغلها، حبيبتي الكاريزما اللي موجوده قدامي انت جميله دلوقتي. حبيبتي. تحبي توجهي رساله ايه للشباب؟ هي مع احترامي لاسم البرنامج، بس مش للشباب بس، يعني لاي انسان، اي انسان في الدنيا، انت خليفه الله في الارض، يعني انت اعظم مخلوق في الدنيا، يعني ربنا كرمك من 7 سما، عندك هدف اوصل له، عندك حلم، امن بالله وامن بنفسك، والله لا توصل له. ده مين ده اللي يقف قدامك؟ مفيش حد يقف قدامك نعم اصلا. بالله. يعني طول ما انت مؤمن بنفسك ومؤمن بربنا، مفيش حاجه اسمها ما اقدرش، مفيش حاجه اسمها ما اعرفش، مفيش حاجه اسمها قدراتي محدوده، مفيش حاجه اسمها لا انا مش هعمل كده. لا، في حاجه اسمها حاول، مالكش دعوه بالنتائج خالص نهائي، ما تجيش يومة النتائج. وليس للانسان الا ما سعى، او ليس للانسان الا ما سعى، اسعى، مالكش دعوه ما تجيش يومة النتائج. قلت لي مقوله اعمل حلوه قوي اللي عن عليك. العجز قبل ما ندخل. يعني في فعلا في ناس بتبقى مؤمنه بقدراتها رغم عجزها، وفي ناس مؤمنه بعجزها رغم قدراتها. يعني في ناس ممكن تكون عاجزه، كفيف، عنده بتر في حته معينه في عايز جسمه، يثبت نفسه، بس ممكن تلاقيه عالم، خلاص انا لازم ابقى موجود، انا على الساحه، انا هنا، حقيقي. ويلفت انظاري اللي حواليه كلها ليه. حقيقي. وفي حد عنده كل اللي ربنا اداهوله، يعني كل حاجه، لا انا ما اقدرش، لا انا مش شايف نفسي هنا، لا انا مش عارف اعمل كده، لا انا مش ايه يا جماعه في إيه؟ لا مش كده. يعني انت لو بصي عايزه اقول لك، انت لو مؤمنه فعلا، كلنا 24 قيراط، كلنا، مفيش حد ما خدهمش، كلنا واخدينهم، بس في بيستغلهم صح، كل واحد وفي يعرف بيبص للي يستغل حواليه، امكانياته. لا ده بيعمل كذا عشان عنده الامكانيات دي، ده بيعمل كذا عشان عنده الامكانيات، لا انا مفيش الكلام ده خالص، لا يا بابا مفيش الكلام ده مش عندنا مش عندنا الكلام ده. انت عندك قدرات، عندك 24 قيراط، هتستخدمهم صح، ربنا هيبارك لك، وهتكبر وهتعلى وهتبقى احسن انسان في الدنيا. هتستخدمهم غلط، خليك في بيتكم بقى يا حبيبي، خليك لو نايم. قلنا رساله من نهى للسيدات تحديدا، انت قويه، انت اقوى ست في الدنيا، انت اقوى امراه في الدنيا، اوعي حد يكسرك، او اتكسري، مش هقول لك لا، اتكسري واحزني وعيطي وادخلي اوضتك واقفلي عليكي، بس كل ما تقعي ودمعي قومي واعملي كل حاجه، بس اول ما تطلعي من اوضتك انت ناسيه، انت ناسيه كل حاجه، انت اقوى من اي حاجه في الدنيا، انت اجمل حاجه في الدنيا، الست دي اجمل حاجه في الدنيا حقيقي بجد، مش عشان انا ست، انا اساسا ماليش انا في الستاتيه دي اصلا انا محطوطه في المكان ده انت غلط. اجمل ست بس كأي ست فعلا انت اجمل ست في الدنيا، وعندك قدرات خارقه، وفعلا اللي يخسر الست هو، يعني هقول لك ايه، يعني بجد الست اصلا اللي بيشجعها على كده الحب، الست بتحب كل حاجه، فاهماني؟ يعني اللي ما بيحبش ما يستاهلش يعيش اصلا. يعني كنا نحب نسمع اكتر من كده طبعا، بس الوقت الجميل دايما لا احنا هنقعد بعد بيعدي البرنامج مع بسرعه. بعض. لا احنا هنكمل فيديوهات. فعايزه اقول أونلاين بقى. دي حاجه بسيطه من مؤسسه شباب الجمهوريه الجديده للدكتوره نهى على جهودها العلميه اللي حبيبتي بتقدمها حبيبتي على كل المنصات قلبي. وعلى كل وسائل السوشيال ميديا يا جماعه. دي يا حاجه قلبي بسيطه. يا قلبي يا قلبي ميرسي. انا بس مش بعرف اتكلم جد على فكره خالص، تلاقي الحلقه كلها هزار كده. انت لا نورتيني جميلة. النهارده،
والحلقه كانت جميله فعلا حلو بوجودك. قوي، شكرا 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 كتير والله بجد، يعني احلى هديه عملتيها معايا النهارده، جميله انت مفاجاه نورتي والله البرنامج تحفة. كله، وسريعا كده في نص دقيقه تقولي لنا طموحك ايه لبكره؟ طموحي ايه لبكره؟ طموحي في اي مجال، في اي، يعني انا بحب كل حاجه، انا بحب كل المجالات. يعني انا النهارده جايه معاكي كمدرسه، ممكن كمان سنه ابقى اعمل دكتوراه في الصحه النفسيه، كمان سنتين اعمل دكتوراه في التنميه البشريه، واجي لك اتكلم معاكي على السلوكيات وعلى الروحانيات ان شاء الله تنورينا. بصي انت اي مجال بتتحطي فيه لازم تبقي لازم قده. تكوني ناجحه فيه، فانا ولازم مش تثبتي متاكده وجودك. بكره هبقى ايه، بس كل شاء اللي انا الله. متاكده منه اللي انا بختم بيه ان اي مكان بتحط فيه انا ببقى قده. ان شاء الله. نورتينا واسعدنا ميرسي. وجودك معانا، ميرسي. وانتظرونا ان شاء الله الاسبوع القادم في نفس الميعاد من حلقه جديده من برنامج شبابنا مستقبلنا.